صباح الخير يا عرب. صباح مليء بالحب، مليء بالجمال، مليء بالنور. صباح الخير يا عرب. صباح متنوع كألوان الطيف، طائر كالعصافير المنطلقة، مشرق كشمس الحياة. صباح الخير يا عرب. صباح الخير إلى عرب الجزيرة. بوركتم وسلمتم، الله بالخير عليكم وعلى صوت العرب. صباح الخير إلى عرب الشام. يا هلا، حياك الله، يا هلا بيك. صباح الخير إلى عرب وادي النيل. صباح النور وحبابكم عشرة. صباح الخير إلى عرب المغرب العربي. يا رب يعيشكم دايما لينا يا رب إن شاء الله. صباح الخير يا عرب من أسرة اليوم. معكم على الهواء أحمد الحسيني وعبير ظلام. ومن هندسة الهواء عبد الله محمود. صباح الخير يا عرب أسرة الاثنين من إخراج سمير عوض. الإخوة الأصدقاء أهلا ومرحبا بكم في هذه الإطلالة الصباحية. أسرة صباح الخير يا عرب اليوم الاثنين تهديكم كل الأمنيات بنهار سعيد. صباح الخير يا أحمد وصباح الخير يا لعبد الله عبير وصباح الخير لسمير. عبد الله وسمير وصباح الخير على كل المستمعين. على كل المستمعين. العرب. معنا إيه النهارده؟ عندنا أفكار كتيرة جدا، بس ما ينفعش مصر يبقى عندها مؤتمر ومنتدى زي استثمر في أفريقيا وزي المؤتمر الأخير اللي كان يوم السبت بيعقد وامبارح كان في حاجات فيه، وما ينفعش ان ما نحتفلش بيه، لان انا سعيد بكل الفعاليات دي في افريقيا. صحيح، يعني فعلا حاجة تحسسك كده ان احنا الحمد لله احنا لينا رؤية وعندنا مستقبل وعندنا التعاون مع الجيران وجيراننا في القارة هيعم بالخير على كل شباب القارة، مش على حد وعلى حد. ولما تحس كمان ان مصر هي صاحبة الريادة، مصر هي الايد اللي بتتمد للكل، مصر هي اللي عندها الرؤية وهي اللي عندها الفكرة وهي بتحسسك قد ايه انت فخور ببلدك وبالشغل اللي ممكن يطلع من فكرة زي دي قد ايه. عندنا النهاردة عناوين الصحف بتتكلم عن مشروعات زراعية وزيادة الرقعة العمرانية في سيناء وتوفير فرص عمل للشباب والارتقاء بأوضاع الأهالي وتهيئة مناخ للتنمية. عندنا كمان 3 مليار دولار حصاد منتدى استثمر في أفريقيا. عندنا رؤية لدعم الشباب، فيا شباب من فضلكم استغلوا الفرصة ونزلوا. بالظبط كده، لازم نستغل الفرصة دي. وكمان في الأخبار خبر بيقول 25% زيادة في التبادل التجاري مع دول حوض النيل، ده برضو على خلفية الحديث على الاستثمار والتعاون بين مصر وأفريقيا. صحيح. خلينا نشوف هذا المنتدى الذي عقد بالعاصمة الإدارية الجديدة بحضور الرئيس عبد الفتاح السيسي، وما خرج منه من توقيع اتفاقيات واستثمارات جديدة في إطار الشراكة بين الحكومة المصرية والقطاع الخاص ومؤسسات التمويل الدولي والإقليمية والتعاونيات الإفريقية ورؤية مصر اللي بتتحقق من خلال هذه المنتديات. معنا الكاتب والصحفي وليد الرمالي. أستاذ وليد أهلا بك على أثير صوت العرب وصباح الخير. أهلا بك يا أستاذ عبير وأهلا بكل مستمعي إذاعة صوت العرب. أهلا بك يا أستاذ وليد، صباح الخير. ازيك يا أستاذ أحمد؟ الحمد لله يا أستاذ وليد، أهلا بيك. ربنا يخليك. يعني انعقدت العاصمة الإدارية على مدى يومين الجمعة والسبت منتدى أفريقيا للاستثمار 2019. السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي افتتح المؤتمر وأعطى وهجا للمؤتمر كالعادة. هناك اتفاقات واستثمارات حدثت بعدة مليارات من الدولارات. نعم أستاذ وليد. ايوه يا فندم.
هناك العديد من الاتفاقات حدثت بعدة مليارات من الدولارات. يعني سمعنا مثلا عن القاهرة كيب تاون. هذا الطريق الذي يستعد لإنشاء السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي أكد أن مصر تسعى إلى إيجاد بنية أساسية في أفريقيا يتم بها التواصل بين كل أبناء القارة الأفريقية. ويمكن يا أستاذ وليد هي دي رؤية مصر، إن أنا مش بوفر الفرصة للشباب بس، لا ده أنا بمدله كل الخدمات اللي ممكن تساعده إنه يحقق هذا الاستثمار على الأرض. إحنا محتاجين قطار أستاذ وليد، إيه رأيك؟ إحنا محتاجين قطار سريع في أفريقيا. صحيح، ومتهيألي ابتدى وبقى عندنا كمان خط ملاحي لأفريقيا. لو تم تنفيذ قطار القاهرة كيب تاون دي هتبقى يعني خطوة أسطورية هيتم بيها التواصل بين أفريقيا وتحويلها إلى دولة الواحد بيتحرك فيها. أيوة. الاستثمارات التي تحدث في أفريقيا، السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي وفي لقاءات وحضرتك كما تعلم وكما تعلم يا أستاذ أحمد، كان السيد الرئيس كان في ألمانيا قمة 20 أفريقيا. ذهب إلى ألمانيا محملا بهموم القارة الأفريقية إلى جانب هموم مصر. وبرضه كانت هذه القمة جاءت على رؤية الرئيس لفتح سبل للتعاون ما بين أفريقيا كقارة وما بين أوروبا كقارة أخرى. طبعا قمة قبل كده كان حصل القمة الأوروبية الأفريقية صحيح. السيد الرئيس ده كانت موجودة في النمسا. السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي خلال لقائه بالمستشارة أنجيلا ميركل أكد أن الإرهاب هو أكبر محاربة الإرهاب هي أكبر وسيلة لجلب الاستثمارات. مصر تسعى للحرب الإرهاب، الحرب من الناحية الأمنية والحرب الفكرية. في منتدى أفريقيا للاستثمار، يعني زي ما قلنا قبل كده أن كل المؤتمرات الدولية بتولد في مصر عملاقة. هذا المؤتمر ولد عملاقا في مصر، ومن قبل مؤتمر الكوميسا العام الماضي. وكل هذه المؤتمرات هي ترويج لسمعة مصر اقتصاديا واستثماريا، ومصر تتقدم للأمام من خلال هذه المؤتمرات. ويتم أستاذ وليد، لو حبينا أيضا نلقي الضوء على مزيد من الاستثمارات والمشروعات التي كانت في مؤتمر استثمر في أفريقيا 2019، يعني كان هناك أستاذ أحمد العديد من الشركات الدولية زي شركة سيمن. هذه الشركات تم عقد اتفاقات معها بعدة مليارات من الدولارات من أجل الاستثمار في أفريقيا والاستفادة منها. قارة أفريقيا هي قارة بكر، تحاول مصر بالتعاون مع اللي ممكن تقدمه شركة زي هذه الشركة العالمية أو الدولية في أفريقيا من استثمارات. يعني هذه الاستثمار هناك عدة استثمارات بخصوص هذه الاستثمارات بخصوص الاستثمار في مجال الرقمي، تطوير انشاء مصانع الاستفاده من المواد. استاذ وليد، هو الصوت بيقطع يعني. الصوت بيقطع. طيب استاذ وليد، خليني اسالك عن الكواليس. كيف وجدت كواليس الحضور في هذا المنتدى، وكيف وجدت يعني عندما نرى ما لا يراه أو ما لا نراه على الجرائد؟ 35 دولة أفريقية حضر منها وفود المؤتمر، يعني عملوا حالة فلكلورية كده أفريقية أو لوحة فنية أفريقية جميلة. كلهم كانوا موجودين في حب مصر. كل من جاء من أفريقيا سواء رجال أعمال أو مستثمرين أو شباب، كلهم بيتحدثوا على أن وجود مصر على رأس الاتحاد الأفريقي هو خطوة مهمة جدا سوف تدفع بأفريقيا كلها للأمام. العديد من القادة والشباب والزعماء الأفارقة كانوا يؤكدون في لقاءاتهم الجانبية أن رئاسة مصر للاتحاد الأفريقي تختلف عن رئاسة أي دولة أخرى، لأن وجود مصر على رأس الاتحاد الأفريقي يدفع بأفريقيا بالفعل إلى التقدم. يعني الكاتب والصحفي وليد الرمالي، أنا بشكر وجود حضرتك معنا، كنت لنا عينا على هذا المنتدى، ودايما يا رب مصر في عزة ونصر، ودايما يا رب في أمل وعمل بشبابها الطيبين. شكرا يا أستاذ وليد. شكرا أستاذ عبير، شكرا أستاذ أحمد، شكرا لكل مستمع إذاعة الصباح.